سبحانه وتعالى فيما قدمت من هذه المجموعة النيرة والتي ذكرت بالفعل هم من سيحملون فعلا ما أقوله الأدب العربي المعاصر بإذن الله في مرحلة الإنفاق الشهرية التي نسميها أنا. دعونا الآن نبدأ يومنا الجميل بأن نستمع إلى القيصر الذي تقلنا إلى أن نستمع خاصة مع القارئ الذي يخرجنا دائما والشاعر. الحمد لله. فليتفضل. اتكلمنا كتير مش حابب اتكلم قبل القصيده اللي انا هقولها كتير، لكن هي القصيده كان مرحله ولادتها الحقيقيه كانت بعد حادثه اغتيال 21 مصري في ليبيا، واعقبها حادثه متحف نينوى في العراق. فالقصيده اسمها جند أبرهة وأبي بكر. تاج الحضارة بالمعاول قد هوى، تاج الحضارة بالمعاول قد هوى، واستفحل الطاغوت في صمت الضعاف فباع فيهم واشترى. في شر فاجعة قلوب حجرت، ذكرى عيون حورت، تحمي عقولا خدرت، تبني الضلالة أزهرا. من صرح بلقيس ومعبد نينوى. تاج الحضارة بالمعاول قد هوى، واستفحل الطاغوت في صمت الضعاف فباع فيهم واشترى. في شر فاجعة قلوب حجرت، ذكرى عيون حورت، تحمي عقولا خدرت، تبني الضلالة أزهرا. من صرح بلقيس ومعبد نينوى، من وجه رمسيس وهالة من زوى. قد قطفوا عنقودنا المغزول حول عباءة، ما حازها الفظ الغليظ وقدرا. ليؤنق الصنم المحصن صمته، واللحية الحبلى ولود جرائم، إذ أزلف الصنم المسير وانبرا. في شر فاجعة قلوب حجرت، ذكرى عيون حورت، تحمي عقولا خدرت، تبني الضلالة أزهرا. من صرح بلقيس ومعبد نينوى، من وجه رمسيس وهالة من زوى. قد قطفوا عنقودنا المغزول حول عباءة، ما حازها الفظ الغليظ وقدرا. ليؤنق الصنم المحطم صمته، واللحية الحبلى ولود جرائم، إذ أتلف الصنم المسير وانبرا. فالمؤمنون الزاهدون الصالحون المصلحون المهتدون عصابة، قد أسقطت شمس النبوة والأخوة وارتشى شرف الثرى. من يذبحون حمائما بسلامهم، ويباغتون معالما بنصالهم، ويخربون ويحرقون ويقتلون ويسحقون ويسجنون الكوثرا. قتلوا النبي لكي يعيش خليفة، نسقوا الكتاب لكي تكون صحيفة. فالمؤمنون الصالحون الزاهدون المهتدون عصابة، قد أسقطت شمس النبوة والأخوة وارتشى شرف الثرى. من يذبحون حمائما بسلامهم، ويباغتون معالما بنصالهم، ويخربون ويحرقون ويسحقون ويسجنون الكوثرا.
قتلوا النبي لكي يعيش خليفة، نسخوا الكتاب لكي تكون صحيفة، ساقوا أبا بكر هناك فأوثقوه وأوحلوه ونصبوه مغبرا. ساقوا أبا بكر هناك فأوثقوه وأوحلوه ونصبوه مغبرا. يا أي موت والحقائق زيفت، هل فاز كلب في الخلاء تجبرا. يا آخر التأثيم آن تحلل، يا آخر التأثيم آن تحلل، للبيت رب لا يبارك ضائعا، ألوى بما حق المعية سيرا. الأرض عافت أن تعيش كلالة، هب الرماد على الدماء فكبرا. الله أكبر يا زمر، اليوم يومك يا عمر، فقد التتر سو العبر، فالخنجر المزروع جنب صغيرة إذ شقه مات البشر. أولم ترى أولم ترى، الأرض عافت أن تعيش كلالة، هب الرماد على الدماء فكبرا. الله أكبر يا زمر، اليوم يومك يا عمر، فقد التتر سو العبر، فالخنجر المزروع جنب صغيرة إذ شقه مات البشر. أولم ترى أولم ترى أولم ترى. وقفة مع هذا النبض المتحرك والذي زلزل الثابت وحرك المتحرك أيضا. أقول لكم التاريخ الحق لم يكتب بعد، لأن كل من كتب التاريخ كتبه أثناء وجود من يحكم من يكتبون التاريخ. فالتاريخ الحق لم يكتب بعد، ولكن كتب في ثنايا نضج شهر. التاريخ الحق كتب في ثنايا نضج شهر. وإذا كانت القصيدة تعج بملاحم كل منها يناصف الأخرى، بل عود حميد إلى القديم حينما كانت العزة وكانت النخوة وكان العرب عربا. الشاعر يقطر ما بين الشذي والشجر، يشدو بمآثر القدماء وشجو بدمع بما يحدث الآن على أرض الواقع. نقول الشاعر راق وارتقى بنا كثيرا جدا في قصيدته حينما تحدث عن الأمة العربية والإسلامية فيما كانت وإلى ما ستكون. شكرا لك شاعرنا الأروع والأجدر. ولدي الأستاذة بالطبع سنستمع أيضا. اليوم يوم حمدي واليوم يومه، ولا عشاء اليوم، لا عشاء اليوم. أنا مش هعشى حتى ولا هجيب شيء، فعشاؤنا وشرابنا نبض شاعرنا. فليتفضل. الحمد لله. ده حاجة من الحاجات القلائل العاطفية اللي أنا عملتها. تمام. قصيدة اسمها أحبك ضعف الحب ما كان، بيني وبينك عجز ذاقه قلمي، حاولت أهدى فما غايرت حيرانا، ماذا أقول وماذا ملك ألسنتي، إني أحبك ضعف الحب ما كان، فهل علي حرام منك ما انتهروا، وهل عليك حلال عيش موتانا. يا بنت عمري شقاق الوجه قسمتنا، فهل شقاق الهوى في البين مثوانا، شاهدت حالي كيف الشوق بدلني، وما استقمت مع الأشواق ريشانا، قومي إلي فحان العشق إذ وجبت لكل حب
على الوجهين بشرانا، قلبي وعيني ووثب الروح في نزق، بأي آلاء حبي حتى صيانا. يا رعشة فجرت في العرق ثورتها، يا رعشة فجرت في العرق ثورتها، جن الوريد فخلت الناس أوتانا، كلا أبين وماذا قد أخبئه، قلبي زجاج فما خبأته بانا. إني وأنت ونار الحب شاخصة، وضرب عرافة الأيام سلوانا، فينا مخالجة أجنابها ذهب، وصحنها قبس، والهول منانا، من حقل شوك مضت عيناك تقطفني، فجل قدري كأني بنت ريحانا. يا من حلفت بأني ذقت ضحكتها، مثل الربيع يعيد الروح أغصانا، وأن ابن الهوى شرعا لوالده، إني ورب السماء ولدت والهانا. أتذكرين هروبا كان يجمعنا، خلف العيون نمد الشوق قربانا، وخلفنا كوكب دمنا نصنفه كما يصنفنا صما وعميانا. أقمارنا سبحت في الغيم واغترفت، حتى تسيل لنا كرما ورمانا، وما كفتنا من الأشجار واحدة نلقى عليها كثغر الريح أبدانا. سقنا الجنون وعين الشمس ذاهلة، نورين كنا نحيف النار تيجانا. سقنا الجنون وعين الشمس ذاهلة، نورين كنا نحيك النار تيجانا. وقد غزلنا ببعض من تهامسنا، وكم غزلنا ببعض من تهامسنا، دارا وأهلا وروضا طول دنيانا، لنقطف الزهر من عود نبادله في قطفه رغبا في القطف أعيانا. وحينما ذبت رقصا مثل قاصرة، كنت اللحون وكان الكف فنانا. يا أنت يا منفذا للرعد في عصبي، يا مفرق الموت كم أحتاجك الآن. لا تجعلي شغلا بالوقت يشغلنا، وحينما ذقت رقصا مثل قاصرة، كنت اللحون وكان الكف فنانا. يا أنت يا منفذا للرعد في عصبي، يا مفرق الموت كم أحتاجك الآن. لا تجعلي شغلا بالناس يشغلنا، إذ ما رضينا الهوى ناسا وأزمانا. سيري على مهل كالأرض وانبسطي، ودللي رجلا كالطفل سلطانا. لا تضمري كلما للحب واعترفي، إني انفلقت فلمي القلب بنيانا. هذه عصاي فشق البحر واخترقي، لبيك ما شئت في الأمواج شفآنا. تصور الليل في عينيك ملحمة، سبحان من مرج البردين سبحانا. إني اتقدت جنون الشعر مظلمة، لما استباك جوى الترهيب طغيانا. قالوا مصابك بين الناس في ندم، قالوا فقيدك نال السهم إذ خانا.